السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. بديت معكم هذا الفيديو من الفطور. اول حاجة فطرت وعاد باش جمعت الدار وغادي نمسح الثلاجه، غادي نرتبها حيتاش ترونات ليا شويه، غادي نمسحها مزيان وغادي نرتبها. صراحة هذا ال produit زوين بزاف، هذا ال produit ديال بيم هاد الصفر زوين. اي حاجة كتمسحي به كيحيد لي دم les taches، اي حاجة كتمسحي به، الزيجان، المرايات، اي حاجه. صافي هنا غادي نمسح كلشي، غادي نكمل المسيح كلشي عاد باش غادي نعاود نشف بواحد الزويف اخر. غادي نشف بهادو هاد الزويفات هادو. هاد الباكيه هادي فيها 10 ب5 دراهم، خديتها من عند مول 5 دراهم. صراحة كينشفوا مزيان وما كيخليوش الخمله ولا دوك الخيوطه. كيعجبوني نشف بهم هكا المرايات ولا الزيجان، وكتعاودي تستعمليهم، كتصبنيهم وتعاودي تستعمليهم. وهكا غادي نكون ساليت وغادي نرد دابا كل حاجة لبلاصتها. وغادي ندوز للجهة الثانية ديال الثلاجة من بعد ما مسحتها حتى هي، ودابا غادي نرتب كل حاجة نردها لبلاصتها. صافي ملي غادي نسالي الشغل ديالي غادي نجلس نتغدى، ومن بعد في العشية غادي نخرج غنضرب واحد الدويره خفيفة وغادي نشارك معك شي تويشيات خديتهم. خديت هاد الماسكات هادو كيعجبوني، كينفعوا يعني دغيا كتستعمليهم، كيعجبوني. خديت باكية من هادو ديال الليمون، وخديت هذا بوحدو، وخديت حتى هذا ديال الرجيلات حتى هو خديتو، وخديت هاد الزيوفه هادو اللي كيتحتاجوا في الكوزينة، كيتحتاجوا الخبز، للكوزينه، لاي حاجة. وخديت هاد الزويف هذا، شوف اختي مستيلي ورطب بصراحة زوين. وخديت حتى هاد المشيطات هذا، وخديت هاد التويشيه هادي، وخديت حتى هاد العكوره ديال 24 ساعة. الصراحة زوينين، كيقولوا كيزرقوا الفم، ولكن انا كيعجبوني، زوينين مرطبين زوينين وكيخليو اللوين طبيعي. صافي وخديت هاد البزطام هذا في ال marron عجبني. وخديت حتى هاد التويشيه ديال الفولار، في بلاصة ما ديري ديك الفنيته هكا كتشدي بها الفولار كيتمزق، من اللهم ديري هذه كتجي زوينة وكتشد. صراحة انا درتها غير فوق النقاب باش نوريك وصافي. وخديت حتى هذه ديال الزيف، حتى هي غنوريها لك هكا فوق النقاب، ولكن هي كدار لديك الشدة ديال الزيف، يعني كديري بها ديك الشدة في الجنب، راكي انتي فاهمه وعارفه. صافي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، وهنا غيسالي la vidéo ديالي. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.